Bon السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. Bon كما شفتوا حنا رانا نحضروا بكل جدية، رانا نحضروا ان شاء الله المقابلة تاعنا اللي تستنى فينا contre شلغوم العيد. Bon حنا رانا واعيين بالمسؤولية اللي تستنى فينا، وان شاء الله نروحوا نجيبوا trois points ونجوا ان شاء الله. Bon ما يخفالكش كما شفتوا dernier match contre l'USMA اللي ضيعنا فيها 3 points تاعنا. دوكا نسينا ماتش تاع l'USMA، نتفكروا الماتش اللي راه جاينا ان شاء الله، ونجيبوا ان شاء الله 3 points تاعنا ان شاء الله ونفرحوا les supporters. الحمد لله يا ربي، انا كنت blessé ووليت من ال blessure تاعي، عاودت reprenit. دوكا الحمد لله يا ربي، دوكا ماني نحس في والو. دوكا راني واجد 100%، ونسحقني l'entraînement ان شاء الله يلقاني واجد à tout moment ان شاء الله. ça c'est vrai، كما تشوفوا perdina match تاع l'USMA هذاك وين les supporters تاعنا يغيظوهم، surtout contre l'USMA، contre les matchs هاد الكبار. دوك نقول لهم ان شاء الله ننساو الماتش هذا، دوك نخممو في prochain match ان شاء الله، نجيب لكم 3 points ونفرحوكم ان شاء الله. نقول لهم ريحوا معنا، ساندونا حتى fin saison ان شاء الله، au moins نديرو حاجة ان شاء الله ونفرحوكم ان شاء الله. يعطيكم الصحة، صحة صحوركم.